وينك يا سمعة، وينك يا دودي، وينك يا سمعة، وينك يا دودي، وينك يا سمعة؟ مين انت؟ أنا أمير الألحان، أمير الأغاني، أمير العزف. وشو بتساوي يعني؟ بغني أحلى الألحان وبعزف أحلى العزف. طيب طيب. مين انتي؟ أنا يايا. انت يايا؟ ها. سمعت عنك بالمملكة إنه انت عندك يويو. اه صح، يا اليويو وهو تبعي. ايه سحر بيخليك تسوي ايش ما بدك. اه صح، عندي يويو زي اسمي يويو، وهذا هو بحقق كل اشي تتخيله، كل اشي. كل اشي؟ كل اشي؟ كل اشي، كل اشي. بينفع اشوفه؟ لا طبعا. ليش؟ لانه هذا الي، بقدرش اعطيك اياه، بقدر اساعدك. انا عندي الناية السحرية. شو بتساوي؟ هلا بفرجيكي. طيب يلا. يا ولاد، هلا بدي اخذ يويو، بدي ادبها من فوق الجبل وبدي اخذ منها اليويو السحري. يا بنت، يا بنت، يا بنت، روح يا يا بنت، ابعدي ابعدي، بدي اخذها كمان. وين بدك تاخذ اختي؟ بدي ادبها من الجبل، بدي اخذ منها اليويو. وسع وسعي، بدك تدب اختي؟ خليني بدي اخلص شغلي، بدي اخلص شغلي. وسعي وسعي. يا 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 في يا يا، ايش عامل لك؟ ايش عم تعمل باختي؟ يا اخذها، اخذ منها اليويو، ادبها من الجبل. عن جد؟ ليه؟ عشان ايش بدك تزتها من الجبل لاختي؟ بدي اخذ منها اليويو السحري هذا، بدي اخذ ايش ما بدي. يلا وسعي، بدي اخلص شغلي. طب بينفع اقول لك اشي؟ اعترف لك اعتراف؟ هذا اليويو مش سحري، مش حقيقي. هي بتكذب علي كمان. ما هو انا اخذت لها اليويو الحقيقي، شلته معي هون. وهذا مش حقيقي عشان ما تحولش فيه بني ادمين. اليويو الحقيقي معي. بدك اياته؟ ليه بتعطيني اياه؟ فيق اختي يويو، بعطيك اياه. بتفيقهاش بعطيكوش اياته. يلا انا هلا بفيقها، بس انت بدك تعطيني اياه. طيب طيب فيقها. يلا يلا حضري حضري. وين دودي؟ يلا هاتي. دودي شو تسوي هون؟ يا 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 يا، حولي حولي، اخفي اخفي قبل ما يحولك. يلا بسرعة بسرعة. إيه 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 يلا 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 يا يا صغير، نط بالبيت، يجي عليك كل العصافير. يا يا اخفي لأمير الأحزان هذا، الأغاني الأغاني اللي قدامنا. وين أنا؟ وين أنا؟ وين أنا؟ أي أي، خبطت بشجرة. وين أنا؟ ليش أنا مش شايف؟ يستاهل. خرجوا. وين أنا؟ خرجوا خرجوا هيك اللي أي، في حجر. دودي. إيه، شو دالب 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 دالب، ساعدوني ساعدوني. دودي، شو رأيك إنه تحلي لي وظايف اليوم؟ عشان تعبانة. لا، ما حضرتيش. متأكدة؟ تعبانة وبديش أحلل لك وظايفي. متأكدة؟ متأكدة. ايش بدك تعمل يعني؟ يو لا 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 لا، عم بمزح معاكي، عم بمزح معاكي. تعال نتفق. ليش؟ يلا تعال نتفق، تعال نتفق. خلص يلا امشي وراي. قوام قوام يا ولاد يا حلوين، تنسوش تعملوا لنا subscribe على الكباس الاحمر اذا عجبكم الفيديو. Bye. يلا يلا دودي، بسرعة بسرعة.